وسعادة بهيجة، وغفر الله لنا ولكم. نحن لنا الشرف ولنا حقيقة الفضل أن نشارككم هذا الخير، وأنتم أرباب الجد، وأنتم من تسببتم في جمعنا هذه الليلة بعد الله عز وجل، وشاركناكم هذه الفرحة، وحضرنا هذه الحديقة الإيمانية المورقة بذكر الله عز وجل. وذكرني حلم الزمان وضيقه مجالس قوم يملؤون المجالس حديثا وقرآنا وفقها وحكمة وبرا ومعروفا وإثما وآنسا. شكر الله موجوده وبارك في مساعيه، إنه لفضل عظيم أن يتجه أبناؤنا إلى هذا المسجد. وأحيي مجمع الفرقان العظيم وهذا الجهد وهذه الوجوه المنيرة. يقول عليه الصلاة والسلام كما في صحيح مسلم: أيكم يحب أن يغدو إلى الضحى أو إلى العقيق فيأتي بناقتين كوماوين، أي عظيمتين السلام، والنوم لها مكانتها عند أرباب الأموال. فقال الصحابة: كلنا يحب ذلك يا رسول الله. قال: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم آيتين من كتاب الله خير له من ناقتين كوماوين، وثلاثا خير من ثلاث، وأربعا خير من أربع، ومن أعدادهن من العلم. هذا الذي ويأتي بآيات معدودات، فكيف بمن يأتي بأجزاء مباركات؟ وكيف من يتم الله عز وجل عليه نعمة حفظ هذا القرآن؟ وفي مستدرك الحاكم قال عليه الصلاة والسلام: من حفظ القرآن فكأنما استدرج النبوة بين جنبيه، غير أنه لا يوحى إليه. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. مكث أبو عبد الرحمن السلمي رحمه الله في جامع الكوفة الأعظم كم مكث؟ سنة، سنتين، 10 سنوات، مكث 40 سنة يعلم القرآن. فيسأل: ما الذي أقعدك؟ ما الذي حملك على ذلك؟ فقال: ذاك الذي أقعدني هذا المقعد، يعني قوله عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إنه لشرف كبير حقيقة لهذه المنطقة، منطقة خميس البحر، وللجمعية التحفيظ، وللأساتذة الشيخ علي وجميع الإخوة العاملين معه هذا الإنجاز، ولأولياء الأمور الذين صبروا واحتسبوا وحملوا أبنائهم على الالتزام والارتباط بهذه الحلق المباركة. ولذلك سمعنا في الآيات في الفيلم المعروف قوله عز وجل: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الآن الناس يبحثون عن الطريق الأقوم، يبحثون عن الحياة الطيبة، عن السعادة، عن الحدائق المونقة البهيجة. لن تجدها في السلاح، ولن تجدها في النزهة، ولا في الأموال، ولا في المناصب الفاخرة، ولا في متع الدنيا الفانية. السعادة هي في هذا الكتاب: خذوا ما آتيناكم بقوة يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أن نجمع الدنيا نحرص عليها، نتشبث بها، نلتمسها، نتعلق بها، ونغفل عن هذا الكتاب الذي يقول الله عز وجل فيه: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. حافظ القرآن مرشح للعلم وللفقه في الدين وللمنازل الرفيعة. وفي صحيح مسلم أيضا يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. من حمله بصدق وحفظه
كان فقيه المناسك وفقيه الحرم، يأتي الخليفة الأموي سليمان بن عبد الملك فيسأل من أعلم الناس ها هنا، فيقال له عطاء. كان مولى من الموالي حبشي كئيس فقير جميل الخلقة، لكن الله عز وجل رفعه بالعز بهذا الكتاب العزيز. يأتي سليمان فيسأله بعض المسائل فيقول انتظر يا أمير المؤمنين، قبلك أناس. فينتظر، كان فيه حلم وعقل، انتظر حتى قام ثم سأله، ثم عاد إليه مرة أخرى فسأله وأجابه عن بعض المسائل، ثم خرج إلى أبنائه فقال لهم يا أبنائي عليكم بالفقه في الدين، عليكم بتقوى الله وبالفقه في الدين، فإني ما حقرت نفسي كما حقرتها عند هذا العبد. وهذا مصداق قول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. ويستدعي عمر واليه على مكة فيأتيه الرجل فيقول من خلفت على أهل الوادي؟ قال مولى من الموالي. قال من هذا؟ قال ابن أبزة مولى من الموالي. قال لماذا؟ قال إنه قارئ لكتاب الله عالم بالفرائض. فقال أما إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. هذا الشرف وهذه المنقبة وهذه المكرمة التي نسعى لها. أسأل الله عز وجل أن يحفظ أبناءنا وأن يتمم عليهم هذه النعمة القرآن، وأن نراهم إن شاء الله بعد سنوات قليلة نراهم علما وخطباء وعلماء وفقهاء يحيون هذه المنطقة وما جاورها، ويخدمون هذا الوطن ويخدمون هذه الأمة المباركة. شكر الله لكم جهودكم، نحن سعداء حقيقة بمشاركتكم وفرحتكم، وإلا ما عندنا كبير علم ولا كبير إتقان، لكن حضورنا هو فرحتنا حقيقة. رؤيتنا لهذه الوجوه الطيبة وهذا المشروع وهذا الحصاد المبارك، حصاد السنة الثالثة جمع القرآن، حقيقة نحن الذي نفخر بذلك، ونسأل الله عز وجل يكتب لكم